يا هلا مشاهدين، معكم صقر الكيكي. اليوم حلقة جديدة، واليوم راح نلعب Clash Royale بس على مهكرة. طبعا لا تقولون، طبعا تقولون هكرتها عشان راح تسد حسابك، فلا، ما راح ابوق الشركة ولا اي شيء. اليوم انا راح العب هاي لعبة هي مهكر. لا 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 لا، حساب. okay شباب، رادوا يطلعون حسابي، يعني شيء. shit shit shit، 8. والله هذا wow، هذا مو صدق مجاني، هذا super magical. wow، يعني حظ خرافي. تخيلوا بالحقيقة. wow، وي الله، هذا احبه. مستحيل، legend legend legend. لا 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 لا. wow، صراحة يعني ما ادري، جوز يحضرون الشركة، حضروني ما حضروني، يعني عايف اللعبة. okay، لا، هسه نقدر نسوي استراتيجيات بكل الجنود، بس هو عنده تفجير باكجات. يلا okay، نلقيه حتى نقدر نلعب بيه استراتيجية. انا ما اتوقع نقدر نلعب باستراتيجية لان يعني مختلفة جدا. okay، wow، وي شنو هذا التطويرات؟ wow wow wow، الله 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 الله، حلو. عندي هالقد فلوس. shit، نقصت 1000 كامل. wow، الله. wow wow wow، نفذت، لكن نشتريهم كلهم. okay شباب، مو تشوفون قصة فلوس جدا. يلا العب، باعوا حتى رجعوا لنا الجواهر بفلوس. wow شباب، والله اني ما منتبه. wow، اسطوري اسطوري الا اسطوري. بالمجاني يطلع لي وهنا ما يطلع لي. سباركي سباركي سباركي. wow wow wow، نفتح. oh shit. okay، بين ما يفتح وراجع لكم. okay شباب، اتوقع احنا وصلنا لنهاية الحلقة لان مدى تفتح اللعبة، يعني ما ادري ليش. تشوفون شباب، يعني ما ادري ليش بدأت تفتح قامت، يعني طلعوني من اللعبة، والله ما ادري ليش. خلينا نطب على Clash Royale العادية. okay، تشوفون نطب على Clash Royale العادية، يجوز تفتح وهذيك ما تفتح. okay، ما اتوقع انه هو الشبكة شويونة. okay، فتحت هنا، بس هناك والله ما ادري ليش. نشوف ايش يعطيني. okay، جدك من جدك اقدر اشتري. والله لو بيدي اشتري هاي جبل جواهر. والله ما ادري ليش هناك بدأت تفتح. نعم، خروج من Clash Royale. والله ما ادري ليش هنا بدأت تفتح، يعني هنا يجوز وصلنا لنهاية الحلقة. نعم شباب، هنا وصلنا لنهاية الحلقة، فلا تنسوا تدعمونا ب like زائد الاشتراك، ومع السلامة. وش صار؟ وش صار؟ صار okay، ما ادري شنو صار. ندخل مرة الاخرى. okay شباب، فمنا لا تنسوا تدعموا ب like زائد الاشتراك، ومع السلامة.